على قلت لنا واسمو. كتبت حاجه، كتبت un sujet spécial حراقه، على خاطر الحراقه شفتها داروها les films، داروها فيلم، داروا غنيات، داروا قصايد، بالك حبيبنا على بالو. انا كتبت حاجة من style اللي نخدم به bien sûr. تفضل. هذه في خاطر ناس l'Algérie و même لكم في الغربه، ان شاء الله تكونوا bien. على بالي الوحش، je sais. هيا تفضل. يعطيك الصحه. بعد ما كملت الفطور مشيت من باب الواد حتى لقاع الصور، من تماك طليت على ال port وبديت نخمم في المشاكل اللي راهي تدور. من بعد جاتني على الحرقة في البابور باش نروح نتهنى في بلاد النور، على خاطر كنت نحس روحي محقور وقد ما رايح نولي اللور. حركت مركز العبور وعولت نركب في البابور في وسط الطريق، وحكموني وطلعوني عند commandant de bord. شاف فيا وقال لي في القائمة ما راكش مذكور، يظهر لي انت fort، راك كبير ما راكش mineur، وانت من جهتي ما راكش معذور. قلت له يا خويا اسمح لي بيا السحور وبالغربه راني مغرور. قال لي ما عندي ما ندير لك، انا راني مامور. عرفت هذاك النهار باللي ما كنتش مزهور، حكموني ورموني في وسط البحور. قلت واش داني، كنت مع عائلتي مسطور، عايش مهني في بلادي وباب الواد ندور، وكي نموت كنت بلاصتي في القبور. ايه بالي كان مع القاوريه اللي نساتني في اهلي ووالديا وفي حياتي وحبابي واللي قراب عليا، وبسببها رجعت حياتي مأساوية. كبدت يما مريضة ومحروقة وتقول إن شاء الله وليدي عبد الرحمن وكاع الناس اللي عندهم يماهم يولي ليا. ان شاء الله يا ربي. يعطيك الصحة. حبيت تكملنا بالبكاء ان شاء الله. انا خصني غير معايا غير وهذا الرومية وين نلقاها؟ ولا تكون voisine تاعك في باري voilà. Maintenant c'est à travers فيسبوك. واش داني ولاش مشيت في بلاد بعيدة حطيت، يضرب نولي نشوف الميت ونشوف بلادي ولا.